ان انا ما بلغتش عليك البوليس. هات الشيكات يا يوسف، مش هسيبك تطلع. شيكات ايه؟ مين ده اللي هيسيب؟ اوعي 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 اوعي. يوسف اوعى اوعى. ماله زي اللي عامل عامله كده؟ اسمه دلال دلال دلال. وديه مستشفى وحيد، ابني بيموت يا وحيد طمني يا ابني، دلال عامله ايه؟ ان شاء الله خير، هي بس تعبت شويه في الوكاله وقالت لي انقلها على المستشفى. ايه اللي حصل يا ابني؟ في ايه؟ الدكاتره قالوا لك ايه يا وحيد؟ لسه ما حدش خرج. طب ما تعرفش في مشكله في الحمل ولا لا؟ قدمي المشيئه يا لقاء. الدكتور خرج اهو. دكتور طمني يا دكتور، بنتي مالها؟ للأسف يا جماعة ما قدرناش ننقذ الجنين. تعرضت لكدمة قوية أسفل البطن، عملت نزيف داخلي وأدت لموت الطفل في بطنها. طب والبنت دلوقتي عاملة إيه؟ عملنا لها قيصرية وتمت السيطرة على النزيف. بس هتفضل اللادي في العناية المركزة بعد ما تفوق. طب وايه اللي عمل فيها كده؟ آسف لحضرتك جدا، ده مش شغلي، بعد إذنك. يا رب يا رب استر يا رب، استر يا رب. ستر وعفو وغفران من عندك. يلا ستر وعفو وغفران. يلا انا عايزك تروحي دلوقتي يا ام دلال وتيجي تطمني عليها بكره، وانا هبات معاها للصبح. لا معلش، أنا هبات مع بنتي هنا. هو انا هقعد معاكم هنا برضه؟ ما ينفعش ما ينفعش يا سمر، انت وراك امتحانات ولازم تروحي، انا هطمنك بالموبايل. طيب روح أنت يا لقاء، أنا هبات هنا مع وحيد. طب لو عوزتي مني حاجه بيكلميني. لا مش عايزة منك حاجة يا أختي. كلكم لازم تروحوا دلوقتي، مش عايز كلام كتير. ادخلي. وحيد ايه الاخبار؟ عامله ايه دلوقتي؟ لسه يا ابني لسه. ماما ماما أيوة يا بنتي، أيوة يا بنتي. انا فين؟ انا ايه اللي حصل لي؟ ايه ده؟ ابني راح فين؟ ابني فين؟ حد يرد عليا، ابني فين؟ طب رد عليا انت يا وحيد، ابني فين؟ ابني مات! لا يا دي المصيبة! ابني مات يا ماما! سيدة يرميني رمية الكلاب! أنا تحت خلاص يا ماما! ابني مات! بس اهدي يا بنتي، ما تعمليش في نفسك كده، حرام عليكي نفسك. اهدي يا دلال، اهدي يا دلال، ابوس ايدك وقولي لي ايه اللي حصل بينك وبين يوسف. اللي حصل يا حبيبتي اهدي يا ماما، اهدي. ماما سيبيني لوحدي مع وحيد. حاضر حاضر يا بنتي، إن كان ده يريحك. حاضر. طمني طيب طمني طيب يا بنتي. على مهلك. دلال اهدي بقى، اهدي بالراحه وقولي لي كده عايزه تقولي لي ايه، ما تخافيش، سرك في بير والله. انا ياما غلطت فيك انت وكمال، وياما اتأذيتوا مني اذيه كبيره قوي، والنتيجه ان ربنا عاقبني وخد مني ابني. طب انا كنت بتمرمطيني، لكن كمال مش قادر افهمها. انا اللي اخدت من كمال 2 مليون جنيه ورثوا من امه. ازاي؟ انا مش فاهم حاجه. انا ويوسف كنا في الوكاله بنتحاسب واختلفنا، راح زايقني على الارض وضربني في بطني بغل وابني مات. ابني مات يا وحيد. اهدي بس يا دلال، اهدي عشان خاطري، اهدي وفهميني، كنتوا بتتحاسبوا على ايه واختلفتوا في ايه، وازاي يوسف يعمل معاكي كده؟ انا هحكي لك على كل حاجه من الاول. وحيد تعالى يا بنتي طمني. ها قول لي في ايه بالظبط؟ مفيش حاجه. مفيش حاجه ازاي؟ انا عمري ما شفت بنتي بالشكل ده.
كان في مشكله يعني في شغل الوكاله؟ لا، دي هي كانت بتقول لي على الشغل اللي هي سايباه عشان انا اعمله بدلها. سلام عليكم. سلام. ايه الاخبار؟ دلال عامله ايه دلوقتي؟ كل اللي يجيبه ربنا كويس يا بنتي. يا رب. اديني الموبايل بتاعك يا سمر. بقول لك ايه، ما تيجي يا حبيبتي نقعد هنا شويه عشان تاكلي لك لقمه، انت من امبارح على لحم بطنك. انت برضو اللي جايبه لي اكل وانا عامله في كده كله يا حاجه. توصل طول عمرها طيبه وحنينه وعمرها ما شالت من حد. ايوه هي طيبه بس انا قسيت عليها قوي وعملتها وحش قوي قوي قوي. مين بس اللي قال الكلام ده يا جماعه؟ بالعكس انتوا عملتوني احسن معامله، يعني انا مش عارفه اقول لك ايه. وبعدين يلا عشان نطمن على بنتك. يلا. يا كمال اسمع اللي بقوله لك ده ونفذه على طول. اطلع على الوكاله والزق ليوسف ما تتحركش من جنبه. عايز تعرف ليه؟ هقول لك. فاكر ال 2 مليون جنيه اللي اتسرقوا منك؟ مع يوسف اخوك. وعرفت المعلومه دي منين؟ ايه؟ طب خلاص لما اشوفك بقى. شكلك كده مش عارف تتكلم. على فكره قضيه الشيك اتحكم فيها. ابوك خد له 3 سنين مع الشغل والنفاس. يعني هو ممكن يتعبنا شويه لو قدم طعن بالتزوير. لا هي مساله وقت. المحامي طمني ان شاء الله القضيه مضمونه. طب بقول لك ايه، انا هخلص مع المحامي وهتحرك دلوقتي على الوكاله. ايوه دلوقتي. يلا مع السلامه. أنا رأيي يا كمال إنك تتكلم مع والدك بعد ما يرجع وتحاول تفهمه إن استمراره في القضية مفيش منه فايدة، وأنا واثق إن هيلينه يخلص معاك القضية ودي. لما نشوف الاول هيرجع ولا لا. كام كده يا زكي؟ كده 3 مليون ناقصين 50,000. طيب وبالفلوس اللي دفعناها في البضاعة إياها يبقى كده 5 مليون. بالظبط كده. هو بالمرة نبقى ضربنا عصفورين بحجر، جبنا فلوس البضاعة بتاعتنا وطلعت انت قدام الحاج الابن اللي ضحى بنفسه عشان خاطر ابوه. طب يلا عشان الحق ميعاد البنك. يلا قفل.